مرحبا بهم، اما يلزم ينظموهم شويه. مرحبا به اللي بوراق واللي مش بوراق ويا خويا ما يساعدش. هما علاش ما يتفقدوهمش؟ لو فات ال résidence نتاعك وفات تمشي للمركز، كل شيء مقيد عندنا في تونس. انا نرى التوانسة في تونس ما لقاوش خدم، هما كيفاش يلقاو فيها الخدم؟ À propos اللي قاعد صاير من les Africains، معناها bon كنا des Africains، mais نحكيو على جنوب الصحراء، الافارقة جنوب الصحراء اللي قاعدين يعملوا فيه في تونس. اي donc انا جيت من كندا، وحسب اللي ريت وحسب اللي نتبع فيه الغازي الكل مانيش فرحانه. bon باش نحكي حاجة صغيره، انا توا جزيريه وعشت في تونس وتولدت في تونس. par contre نتبع ياسر، نتبعكم déjà sur internet في الدار. مش عاجبني بالكل اللي صار. تونس محلاها ومزيانه، mais يلزم شوية نظام، يلزم يدخلوا بطريقة قانونيه، يلزم بوراقهم، مرحبا بهم، اما يلزم ينظموهم شويه. مرحبا به اللي بوراق واللي مش بوراق ويا خويا ما يساعدش. اول ما بداو يدخلوا لتونس دخلوا بوراقهم وجوهم به والكل، ما ترى واحد، معناها ما ترى africain في الشارع الا ما عنده هويته وورقته عنده، mais تويكا ولات حمص وزبيب على بعض. باهي باش نعطيك فكره، هوني راهو خدمة الحاكم. تو احنا par exemple كنت عايشه في تونس، كانوا لاهين بينا مركز الجرجاني، مركز الجرجاني. donc à chaque fois ال résidence نتاعي مثلا انا توفى كل عامين يتفقدونا. donc هما علاش ما يتفقدوهمش؟ لو فات ال résidence نتاعك وفات تمشي للمركز، كل شيء مقيد عندنا في تونس. donc يلزم يتفقدوا، يلزم فما شوية مراقبه. donc هنا فما شوية منهم هما اللي قاعدين من غير اوراق، ما مشاوش معناها باش يجدوا، كان عندهم الحق باش يجدوا، وغلطه زاده شوية من السلطات المعنية اللي هي بهم. ما عندوش ورقة ما يدخلش normalement. انت قلت دخلوا بوراقهم. من الاول، على اول ما بداو يدخلوا لتونس. اي اما يدخلوا راهو يلزمهم يتعداو بالمركز، يلزمهم carte résidence، يلزمهم كيما نقولوا احنا بطاقة اقامه نتاع 6 شهور، نتاع عام، نتاع عامين، فهمت؟ بعديك يلزمهم يجدوا. حتى اول ما دخلوا على اساس معناها باش يخدموا باش يعيشوا والكل، ولاو يتكاثروا، ولاو يعملوا في شغب، وصل بهم الشيء انهم ولاو يقتلوا ويبركيوا، معناها يعملوا في جرائم. اي mais c'est grave، c'est grave. هما بالله توا كي جاو باش يخدموا في تونس، تونس هاي مش موجودة الخدم. هاني كنت موجودة هوني انا وراجلي centre d'appel، معناها نخدموا تعبين وشاقين وكل شيء. انا نرى التوانسة في تونس ما لقاوش خدم، هما كيفاش يلقاو فيها الخدم؟ والا يخدموا كان الخدم البسيطة هذيك اللي خلصوهم زاده خلاص ضعيف على الاخر. main d'œuvre رخيصة ويخدم لك اكثر سوايع. اي وراضيين هما، راضيين. donc لهنا نلوم على المشغل اللي خدمهم، هذاك زاد مساهم باش انهم هما يقعدوا في تونس ويعيشوا في تونس، voilà، ويشجع فيهم حتى باش يقعدوا من غير اوراقهم. حتى المشغل زاد عنده دور في الحكايه. حتى قسم الولادات اليوم كله des Africains. اي. تمشي للسبيطار تلقاهم الكلهم des Africains، قليل وين تلقى تونسي معناها قاعد في l'urgence ولا قاعد يولد والكل. اي ما عندي ما نقول. Un mot pour la fin. محليكم، ديما نتبع فيكم، و bon courage و bonne continuation.